شنو تقيميني رنين؟ ها؟ يلا تفضلي. صفتك شنو تقيميني؟ يلا يعني تفضلي. انت مو منو انت؟ نعم استاذ. اني لوليتا. ما حقيقة استاذ، يعني هي ما ادري ايش عصبت، دا ينطي رايه. شنو عصبت. اطلع؟ شنو اطلع؟ جاي بيت ابوكم اني؟ ليش تصل؟ لا والله صدق؟ يلا ما تفضلي. اطلع، وخر من يمي. تفضلي اطلعي، يلا يلا تفضلي. انت اسكت رجاء. يلا تفضلي. ما اتفضل وما اطلع. صدق انا قاعد يم استاذ ياسر، انا اطلع اذا تبغى. نجميش يا معود، نجميش. لا حل، يلا تفضل. نجميش. ست. لسي ايله و استاذ ياسر. يضرب طوبة ويوقع. نجميش يعني نجميش. استاذ ياسر، انت وين جايبني؟ ست، مزح معلش، تفضلي. برنامج لو اكيد لازم تعرف والله المن واحد تجيب. يعرف الاخ الظاهر. المن تجيب، احترم نفسك. okay. احترم نفسك، انا محترمتك، احترم نفسك. يلا واني تفضل. راح اطلع، ما يشرفني ابقى يم هيك جايب لي لاعب. تجيب لي لاعب في خير. هسه تخربت لي برنامج، ما تعرفها، استهزأت فيها هاي، هسه كان قول لي انا اعرفها. هاي الضيوف مالتكم. ها؟ هاي الضيوف مالتكم. لا مو هيك تقول لي هاي ضيوف. لا، لازم تعرف شو تجيب. لا بس اسمح لي. هسه هي تجاوزت، بس انا ما اقدر ارد اكيد لان ما يخاف علي، انا اعرف شو اجيب، وانا جايبك مثل ما جايبها اجايبك، لا مو انت تعلمني تقول لي لازم تعرف شو تجيب، انت ما تعلمني علي. لا اعلمك هسه. لا ما تعلمني شفتها علي. بعينك بعد. لا علي، انت ما تعلمني، انت من انت عمال تعلمني؟ مو انت، انا شغلتي هاي وانا اعرف لمن اجيب، ورجاء مو تنزع هذا ينكسر يا تنزع. اكو من تعال واحد نزعني اياه. صوتي يعني، والله العظيم صوتي، والله صوتي يعني جايبك والله. سابطو مالته فلوسه خليه يروح. الله يخليك، فلوس شنو جاي ادور وياك فلوس اني؟ يلا حبيبي يلا خلاص، خربت لي البرنامج، تعرفها ومغامز، وانت تضحك وهي تضحك، زين انت تضحك عليها وهي تضحك عليك، قل لي انا اعرفها وانت ما ابو علي من واحد يضحك على الاخ، هاي شنو حكي هذا؟ انت من جبتني لازم تعرف لمن تجيب. حبيبي شنو اعرف لمن تجيب؟ انت سوي نفسها رياضي شاعره. إيه، ادري هي ما صار رياضي. لها 5 اشهر ها. حسابها تزوير بالفيس وبغير مواقع، وانت حبيبي، مو مصدق هذا قضيتي، الشيء. مو قضيتي ولا قضيتك، انت جايبك هنا تحكي بس على شغلك، ما لك علاقة بيها، احكي على شغلك. شو انت تحملني مني هي جايبك هنا وتحكي؟ اي طبعا جايبك هنا، لا شنو جايبك قناة وهاي منو داز عليك تعالي؟ من داز علي؟ اي وين اكو قناة داز عليك علي؟ مو جان دزيت عليك علي. غير دفاع انت غاوش راموس انت. دفاع؟ ايش فيه الدفاع؟ حبيبي الله يخليك، هم زين ينزلوك بالمتاخر، اخر دقيقتين ما ايش قد ينزلوا علي، مو لا تخليني اطلع حكي وانت ما حلو يعني حقيقة يعني. لا طلع طلع احكي والله. لا والله علي. والله. يعني ما اريد احكي كل حكي اللي ببطني، انت خربت لي البرنامج هسه. يعني خربت لي اياه كله. والله انت اللي خربته، انت والضيفه مالتك. يلا تفضل، طول كروه مالته استاذ. كروه خليها لك، خاف تحتاجها. يلا تفضل. اشتري بيها رصيد. يلا تفضل. يلا. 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 بس هذا شلون؟ يلا. لا احترم رايك. ها؟ احترم كلامك. اي. واذا ما احترمت شو تسوي يعني؟ يعني اذا ما احترمت شو تسوي يعني مثلا؟ اسوي غير شيء. يعني شو بس تسوي؟ هسه ما اقدر اتجاوز عليك. لا شو عيب. تسوي؟ لا ما انت اقدر اكبر اتجاوز فارغ، عليك. شو تسوي يعني؟ مو شغله فارغ. لا اكبر فارغ شو تسوي؟ يعني هذا اللي يحترم؟ لا okay احترم شو تسوي يعني؟ انت اكبر مني؟ okay. واعتبرك مثل اخوي الكبير. حبيبي حبيبي لا تسوي لي هذني، بلاي هذني لا تسوي لي اياها طقطقن علي. لا، مو اخوي أطقطقن. كبير وانت اكبر من عندي واخلاقيات وهاي. okay لا اعرفك ولا تعرفني. يا سلام مد ايدي عليك؟ حبيبي تتفضل، انت تقدر تمد ايدك انت؟ ايه فارغ انت شو تقدر تسوي؟ لا تعرف خليني اشوف شو يسوي. ما اسوي شيء، بس دا اقول لك احترم نفسك. حبيبي لا تتجاوز. لا اتجاوز، انا متى اتجاوز؟ اقول لك اطلع برا. هيجي برا. يعني طليت تطرد هسه؟ اي هيك برا. هيك. okay انا اعرف اقيم ناسي. اعرف انت منو. يلا. انا منو وانت منو؟ اني ياسر سامي ونجم كبير ومسوي فضل انه جايبك اصلا. okay؟ انا هم نجم. يا معود يا نجم فدوى لعينك. نجم مات الله يرحمه. يلا تفضل. خذ في ايدك الضيفه مالتك. يلا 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 وخر ايدك، وخر ايدك لا اكسرها. روح يلا. يلا يلا. والله ما ادري انتوا ايش تستقبلون؟ يلا يا افلش وجهك هسه، يلا تفضل. شو تفلش وجهي؟ يلا حبيبي يلا. كل ما تقدر تسوي اكبر فارغ. يلا. يلا حبيبي. تعال تعال تعال، هسه انت قد هاي الدفعة هاي؟ okay، افلش الوجهك هسه هنا. يلا. يلا يلا. يلا مد ايدك. يلا يلا يلا، تفضل يلا. تبي تشوف هاي مناظرك لو ما تشوف؟ هاك طيها عمود، اعرف شلون اضربه. هاك يلا يلا حبيبي، يلا يلا. دقكم فارغ، كل شيء ما يسوي حساب، كل شيء ماكو. خاف من عندي دا يروح، خاف لا كتله، يخاف لا كتله. يلا احتياط، يلا احتياط، تفضل احتياط. ليش ارد عليك؟ يلا شو تسوي؟ ليش ارد عليك؟ لا شو تسوي؟ ليش ارد لا عليك؟ شو تسوي يعني؟ ظل احكي وحدك. لا شو تسوي؟ ظل احكي وحدك. لا شو تسوي؟ ظل احكي وحدك. لا شو تسوي؟ ظل احكي وحدك حبيبي. شو تسوي لي؟ ما اسوي شيء، شو اسوي يلا لك؟ منو انت حتى اسوي لك؟ كارت احمر، يلا. منو انت اسوي لك؟ كارت احمر. شنو حكم؟ يلا لا تدوخنا شوي. انت من الاخ ليش اكتلك؟ ليش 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 يا اخوي قتله؟ اثنيناتكم اقتلكم، اجعصكم ما اسف اثنيناتكم. عليك والله. لا، أجعصكم. ياسر والعالم تعرف وينكم. اجعصكم اثنيناتكم. وش تسوي؟ اجعصكم. طيب هذا يدافع عليك. خليك يا واحد اخويا يدافع. صديقي، شو تريد اسوي لك؟ خليك واحد يدافع شو تريد عليك. اسوي؟ انت كل شيء ما تقدر تسوي، فارغ. خلي واحد يجي يسوي مو فارغ اخي، لا مو فارغ. تخاف، شنو تخاف. اتعارك؟ إيه، تخاف. اتعارك؟ إيه، تخاف. اتجاوز عليك؟ تخاف يلا. وقف بس دقيقه، منو انت؟ إيه، تخاف. منو انت؟ شنو اتجاوز عليك؟ يلا. اضربك هسه قدام العالم؟ يلا شو يسوي؟ اقف. ها؟ خلي شو يسوي؟ لا شو تريد اسوي؟ انت تريد اضربك؟ شو يسوي؟ شو يسوي؟ انت شنو جايبني هنا وجايب لي مقدمه برامج جاي عارفك تهيني؟ كل شيء ما تقدر ها؟ تسوي. مو عارفك كل شيء. شنو بسوي؟ ما تسوي شنو شيء. بسوي؟ غير فارغ. شو تريد اسوي؟ تريد تتعارك؟ امشي برا. يلا يلا امشي يلا برا. شو تسوي؟ يلا شو تسوي؟ امشي يلا برا. شو تسوي؟ امشي برا. تعال شو تسوي؟ امشي برا. شو تسوي؟ لا ارضى شو تسوي؟ يا شوية. لا عفوا عفوا، خلينا شو تسوي؟ خلينا شو يسوي يا رياضي؟ احمد تعال تعال. لا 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 شوف شو يسوي؟ لا يا ولد. لا فيكم حسا فيكم، خلينا شو يسوي يعني؟ حسا فيكم ماتي وينه؟ حسا فيكم جيب وين؟ لا وش لابس؟ تعال تعال تعال. عاد ضربتني مو؟ عاد ضربتني، تقدر لي انت؟ حسا فيكم يا ولد، انت الباب برا. يا وين حسا فيكم ماتي؟ لا تعال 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 هنا، دا شوف شو تسوي. تعال. يخاف. لا مو يخاف، السام انهزم. الله الله انا اسف حلاوي. سفينة اسف حلاوي. حلاوي شنو الموضوع؟ حلاوي حلاوي شنو الموضوع؟ شنو الحلاوي حبيبي؟ صفق الحلاوي، صفق الحلاوي الخلوق حبيبي. تعال حلاوي تعال تعال، شيل عمي بطل. طني مناظري هذا الموقع طيب، مال أنا- كريستيانو. طيب بطل، طيب علاوي حبيبي شوف لي عدس. علاوي حبيبي انا اسف، اسف استاذ. انا اعتذر من علاوي، انت نجم كبير ومهم وحاولنا نستفزك يعني بكل الطرق، حاولت استفزك بس انت خلوق جدا واخلاقك عالية جدا. بس سوي لي منابر. اعطيه. لا لا انا اخسرك منابر. خلوق بطريقة غريبه، يعني اصعب ضيف كان عندي بحياتي لانه ما يعني بقي حتى قال طريقه لك اطلع برا خلنا نتعارك، ما يريد يسوي يعني دعوه ما هنا. بقى يعني شوف ايش قد طريقه خلوق استفزه ونجم. بيها، ما بقى طريقه. بس طلعت روحي كافي، ما تحملت على شيء. كلش خلوق وتجنن وانت نجم كبير، وهذا كل اللي حكيته مو بحقك، ولا اكيد هاي يعني كل اللي قلته عليك من معلومات من اصدقائك هي كلها معلومات كذب وما حد حاكي عليك، كلهم يحبوك، كلهم يقدروك، انت نجم مهم، انت رافع راسنا اكيد بالملعب. بس يعني شعره. لا عمي وين لا يا شعر. جابت على الشعر. علاوي شو تقول لجمهورك اللي يحبك؟ اكيد احنا نعتبر منك علاوي، بس حبينا انه برمضان يعني انه العالم يشوفون علاوي اذا واحد كلش كلش ضغط عليه شو يسوي، وانت تحملتني كلش هواي علي. يعني علاوي كلش طويل، يعني مد رجله يعني ممكن يوصل لرقبتي بس تحملني يعني. اكيد يعني نوجه لهم التحية، نقول لهم رمضان كريم عليكم، على جميع الشعب العراقي. ان شاء الله ربي يعم الامن والسلام. متفاجئ مو بعدك علي؟ بعدك مصدوم. بس والله اول مرة تصير يعني، وانا اعتذر يعني بصراحة، اعتذر منك من حبيب قلبي. لا بالعكس انا وصلتك هالمرحلة، انا وصلتك. الاستوديو بارد يعني، حلقة كلها قاعد ارجف. حبيبي علاوي، تصفيق العلاوي، تصفيق تصفيق. نجم خلوق ويجنن، وانا كلش احبك وانا ممنون واشكرك اكيد. تحياتنا، يلا صفقة العلاوي، صفقة العلاوي حبيبنا. شكرا جزيلا علي، نورتنا ونريد نشوفك اسد بالملعب، انت واحد من اسودنا حبيبي. وشفت اسد هنا حبيبي. هلا علاوي، تحياتي لك حبيبي. كان ويانا علي فائز كله من وراك. حياك الله علاوي حبيبي، شرفتنا علاوي، شكرا. لقاء حبايبي المشاهدين، كلش تعبني علي، تعبني بطريقة غريبة، يعني كلش هواية حاولت اضغط عليه، بس هو كلش حباب، يعني كلش خوش ولد علاوي، خوش ولد بطريقة انه شفتوه انه حاول يتجاوزني ما يقدر. احنا نريد نبين هاي الجوانب، انه اكو انسان يبقى لازم حليم لمرحلة اكيد يقدر يخلص من عنده. اكيد ما حيطلع لكم واحد مثلي، ما ممكن يطلع لكم بالشارع واحد مثلي، يعني نقول له روح الله وياك وخلاص. يعني اليوم استراحة زين، ماكو كتل، الحمد لله. ربك كنت خايف، سوي ليش ما كتل؟ يعني تعودت على الكتل، شو عجب. والقاع وسخة حرامات، الولد يعتبون عليه، يقولوا هسه من يمسح القاع؟ انا اعتبر شباب، اعتبر من مسحت القاع، اعتبر.